نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ولما تم من حمله صلى الله عليه وآله وسلم شهران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوى ولما تم من حمله صلى الله عليه وآله وسلم على الراجع 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضرت أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسبة من الحزينة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وآله وسلم نورا يتلالى صلى الله على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول يا حبيب سلام عليك فداك أبي فداك نفسي وروحي يا حبيب الله أشرق البدر علينا واختفت منه البدور مثل حسنك ما وجه السرور يا نبي يا رسول يا حبيب سلام عليك أنت شمس أنت بدير أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا يا رسول سلام عليك يا حبيب وصلوات الله على أحمد عدة حروف الصدور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير يا نبي يا رسول سلام عليك يا يا ربي صل وسلم